مثلا حد كلهم المكان واحد او العملية واحدة، بس سجلنا ثلاث خطايا. اي. طبعا تقدرون يعني تتناقشون بالفقرات كلها. اي. حتى لو كانت اجاباتكم واحدة. تسرب غاز. تسرب غاز. مثلا قطاع السلك يعني اجتماعيات. تسرب غاز متضرر العاملين. طريقة يعني اول شيء تيجي استنشاق سلاح وسقوط مثلا. فاذا تسرب غاز اذا استنشاق. يعني كيف يتم الضرر؟ استنشاق. الخانة الرابعة هو ما هو إجراءكم الحالي؟ إجراء الحالي مثلا وجود أجهزة فحص. وجود أجهزة فحص. الإجراء الإضافي مثلا ارتداء جهاز تنفس. شو اسمه جهاز الفحص؟ gas detector. جهاز فحص الغاز. جهاز كشف الغاز. والخطر الثاني هنا تقييم بالارقام استاذ مو؟ اي تقييم انه تعطي likelihood، تعطي consequence، تضربهم يعني من تضربهم تطلع. لا مو شرط، انت بس كتبي الارقام. يعني اعتبر انه نتيجة الترقيم من 1 الى 25. فانت هنا ونضرب ال LPC. يطلع ال R اللي هو risk. نضرب ال LPC يطلع ال R. بحيث شنو؟ بعدين من تتخذ اجراء ثاني راح تقلل. هسه 20 4 في 5 20. شنو عزم الاجراء الاضافي؟ مثلا ارتداء جهاز التنفس. هاي كتبناها؟ لا، اجهزة التنفس مو هذا شنو العمل الاضافي ممكن نضيفه؟ الاجراء الاضافي في سبيل نقلل من احتمالية الخطا. مع الخطر الحقيقي يعني يصير. اي هسه لازم تقللون ال L وتقللون ال 2 في 3. 2 في 3. من اللي راح يراقب؟ تسجل اي واحد من جماعته، كل واحد يسجل اي واحد من جماعته. منو اللي راح يراقب تطبيق هذا العمل؟